اريد اشوفكم، اخذت فد شي دفتر ملصقات العراق، يعني احلى شي يمكن اني مشتريته. هسه اشوفكم اياه، فد فرحانة بيه. شوفوا اول شي، اول صفحة كل شي يخص العراق، هيجي password، الشعار مال الجمهورية العراقية. هاي هنا هيجي مال جنائن معلقة، وهاي الكتابة المسمارية. هاي هنا قلعة بابل ومسلة حمورابي وربعه. هاي عافية أثرية. شوفوا هنا كل شي عندنا هيجي، جامعة بغداد، ساحة التحرير، كرخي، حلو هاي مال كرخي ورصافة. هاي مكتبة العراق اللي حرقوها، الله لا يوفقهم. هي هاي حرقوها ولا غيرها؟ مكتبة بغداد. هاي السوالف كردستان. اي حاطين احلى مصيف، هذا بدهوك، ما ادري اذا صح او لا، بس اني هذا اعرفه بدهوك. ملعب جذع النخلة. الله، فخري انني من اهل الجنوب. احب هاي الكتابات. جمالك سومري. شوفوا اهل الجنوب الحلوين. الله، انتو اذا تلاحظون اني هنا اول ما فتحتها اخذت هاي مال سيف الامام علي، راسا لزقته على ال cover. شوفوا شلون حلو. ديالة ام البرتقال، ملوية والموصل. الله، هنا المبدعين كلهم هنا. نازك الملائكة شقد كانت قصايدها صعبة. هسه هنا كل المحافظات، وهنا العملات مالتنا كلها، وهذا اكلنا. شوفوا المسقوف والدولمة اليابسة، كبة سراي همينة حاطين. وهنا اللواعيب مال المنتخب العراقي من القديم لهسه. وهاي امثال، شوفوا شلون حلوة. هاي شنو هاي؟ طب بغداد يعني شنو؟ شلون ما اعرف، بكلمات عراقية. هاي همينة اتجاهات. هاي هيك اوراق حاطين اللي ورا، باعوا حلو هذا نصب الشهيد. شوفوا هنا كلش حبيتكم صراحة، يعني ورقة مشقوقة مبيوقة مني، شو بسرعة راحت هاي الورقة. لأن هو عراقي، ليش made in China؟ كتبوا made in Iraq، ليش يعني ليش؟ شوفوا حبيته. عندنا vibes شتوية، ما بيها حيل احط صينية. اصور الجو بس دا اخاف من الهواء، ما شاء الله احس السقيفة راح توقع علينا. بعد هوا ما شاء الله، يما والله تخوف المرعب.